إن الله تعالى بحكمته فضل بعض الأشياء على بعض، فجعل بعض الأماكن مباركة وبعض الأوقات عظيمة، وبعض الليالي ذات فضل خاص. فكما أن يوم الجمعة أفضل الأيام، شهر رمضان أفضل الشهور، وليلة القدر أفضل الليالي، كذلك فإن ليلة النصف من شعبان، وهي المعروفة بليلة البراءة، لها مكانة عظيمة وفضل كبير. وقد ثبت في الأحاديث النبوية أن هذه الليلة هي ليلة رحمة ومغفرة ونجاة، ولذلك سميت ليلة البراءة، أي ليلة العتق من النار، ولها أسماء متعددة، منها ليلة البركة، ليلة الرحمة، ليلة المغفرة والنجاة. فضل ليلة البراءة، ورد في الأحاديث أن في هذه الليلة ينزل الله تعالى برحمته الخاصة، يغفر لعدد كبير من عباده، تقدر أمور السنة القادمة، تستجاب الدعوات. وقال النبي: إن الله تعالى يغفر في هذه الليلة لعدد من الناس أكثر من عدد شعر غنم قبيلة كلب، إلا فئات معينة، مثل دلال المشرك، من يحمل الحقد في قلبه، العاق لوالديه، المدمن على الخمر، حتى يتوب توبة صادقة. عمل النبي في هذه الليلة. تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: إن النبي كان في هذه الليلة مشغولا بالعبادة والدعاء والاستغفار، وخرج إلى بقيع الغرقد ودعا للمسلمين بالمغفرة. ماذا نتعلم من ذلك؟ نتعلم أن نكثر من العبادة، نتوب إلى الله بصدق، نطهر قلوبنا من الحقد، نصلح علاقاتنا مع الناس. عمل الصحابة رضي الله عنهم. كان علي رضي الله عنه يفرغ نفسه في هذه الليلة للعبادة. وقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: إنها من الليالي التي لا ترد فيها الدعاء. وهذا هو عمل الصحابة والتابعين وأئمة الأمة عبر العصور. الحكم الشرعي: يرى كبار علماء الأمة والمحدثين أن فضل ليلة البراءة ثابت بالأحاديث، العبادة فيها سنة ومستحبة، وليس صحيحا وصفها بالبدعة. وحتى إن وجد حديث ضعيف فإن كثرة الروايات وعمل الأمة به يقوي هذا الفضل ويؤكده. ماذا ينبغي علينا أن نفعل في ليلة البراءة؟ نصلي، نقرأ القرآن، نستغفر الله، نزيل الحقد من قلوبنا، نتوب توبة صادقة. هذه الليلة تذكرنا بأن الأمور بيد الله، والنجاة لا تكون إلا برحمته. نسأل الله أن يوفقنا لاغتنام هذه الليلة المباركة. آمين.